السلام عليكم. ازيكم يا شباب؟ دلوقتي بس هنعمل ريكورد بسيط جدا عن الفاكتورز او ازاي نجيب الريزلتنت فورس. عندنا اكتر من ميثود، هنتكلم النهارده على تو ميثودز بس، اللي هو اسهل اتنين فيهم، اللي هي parallelogram ميثود او التيل تو تاب ميثود او اللي هي الترينجل ميثود. ميثود نمبر 1 المفروض لو انا عندي دي كده مثلا، imagine دي فورس نمبر 1 ودي هي فورس نمبر 2. طب انا عايز اجيب الريزلت، دايما الريزلت بيكون in between them بالشكل ده. يعني لو انا عندي بادي مثلا، بادي في البوزيشن ده كده مثلا، وعليه دي هنا فورس نمبر 1 ودي فورس نمبر 2، اكيد بيكون الريزلتنت ان بتوين، يعني دايركشن بيكون هنا ايه؟ upward. يعني اول ما احب اجاوب على السؤال بيقول لي find the direction of the resultant force، هنا في الدايركشن ده يكون ايه؟ upward ما بين الاثنين دول. طيب لو عندي الاوبجكت كان في البوزيشن ده كده، ودي فورس نمبر 1 ودي فورس نمبر 2، طلب مني الريزلتنت فورس، اكيد الريزلتنت فورس اكيد ايه؟ ان بتوين ذا تو فورسز، بالدايركشن تبقى ايه؟ downwards. طب فين بالظبط او ازاي ده هنعرفه بالايه؟ بالانجلز بالظبط. دي كده ميثود نمبر 1، ان انا بجيب الريزلتنت فورس كده. مثلا في السؤال بيجي في بيبر 2 بيقول لي find the direction of the resultant force زي ما انا عملتها دلوقتي. طيب ميثود نمبر 2 المفروض انا بعملها لو جاب لي التو فورس بالشكل ده، دي فورس نمبر 1 وفورس نمبر 2 وراها بالشكل ده، بيكون الريزلتنت فورس جاي ازاي يا شباب؟ فروم ستارتنج بوينت تو اندنج بوينت بالشكل ده، اللي هو البلو لاين ده بيكون الريزلتنت فورس. اجين تاني لو جالي تو فورسز تانيين، دي فورس نمبر 1 ودي فورس نمبر 2، كاني بالظبط عندي ديستانس نمبر 1 وديستانس نمبر 2. عايز اجيب الديسبيسمنت اتفقنا بيكون ازاي؟ فروم ستارتنج بوينت تو اندنج بوينت، باجي هنا ده بيكون الديسبيسمنت اللي عندي، او لو طلب مني ريزلتنت فورس بيكون بالشكل ده. ده بيسموها التراينجل ميثود او تيل تو تاب ميثود. يبقى كان عندي تو ميثودز، ميثود نمبر 1 افكركم بيها تاني، وعندي تو فورسز، واحد كده والتاني كده، الريزلت بيكون ان بتوين بالشكل ده، بيكون ايه؟ ار. اما لو كانت تو فورسز ورا بعض بالشكل ده بيكون الريزلت فروم ستارتنج ايه؟ تو اندنج بوينت. تعال نشوف كده مع بعض ازاي بنعمل ايه الموضوع ده. بصوا معايا، هنبدا بالباراليلوجرام ايه ميثود. Imagine عندي two forces, one of them 600 Newton and the other 800 Newton acting upon this body. طبعا قبل ما ابدا اي حاجه، لو طلب مني resultant force من غير ما اعمل اي حاجه، مبدا يكون فين resultant force يا شباب؟ كده هذا اللي هيقول لي in between. طب ال in between انا ماشي ازاي؟ upward ولا downward ولا left ولا right؟ قبل ما ابدا السؤال هيبقى فين؟ upward. this number 1. طب بكام بالظبط؟ هنعمل اول حاجه نمبر 1 في الموضوع ده لازم نعمل سكيل. كاني بالظبط بقول لك ارسم الشقه بتاعتكم او البيت بتاعكم. هتقول لي انا مش هجيب ورقه اكيد بمساحه البيت كلها، هعمل سكيل. هخلي مثلا كل 1 متر ب 1 سنتيمتر، او كل 100 متر ب 1 سنتيمتر، عشان ايه؟ يبقى افيلابل نرسمه في البيبر بتاعتي. تعالى نمبر 1، هنخلي كل 100 نيوتن ريبريزنتد باي 1 سنتيمتر. يعني فورس نمبر 1 كانت 100 هتبقى 1 سنتيمتر، او كانت كانت 600 هتبقى ب 6 سنتيمتر. الثاني فورس كانت 800 هتبقى ب 8 سنتيمتر. الانجل كان بتوين ذم كانت 70. افتكر كده معايا، بص تاني كده الانجل اهي، كانت الانجل اللي هي 30 بلس 40 اللي هي كام؟ 70. نكمل. تعال نمشي معاك كده ستيب باي ستيب. اول حاجه ارسم لاين نمبر 1 اللي هو ال 8 سنتيمتر كده تحت، ترسم ال 6 او 8 زي ما انت عايز، مش فارقه. دي كده اول خطوه. ستيب نمبر 2، تحط البروتكتور هنا. تبدا الميجر من الناحيه اليمين اللي هي شفت ال 8 فين؟ بص كده اعتبر ده الزيرو بتاعك، وقيس 70 سنتيمتر او 70 ديجري سوري. ها، ونرسم لاين تاني طوله 6 سنتيمتر وعامل انجل كام؟ 70 بالشكل ده. ستيب نمبر 2، حط البروتكتور الناحيه الثانيه، وبرده ابدا الميجر برده من الناحيه اليمين. ارسم، اعمل برده قيس انجل 70 وارسم لاين طوله 6 سنتيمتر. بعد كده شيل البروتراكتور بتاعتك واعمل كونكت للفورث لاين. بقى كده عندك 3 لاينز، 6 وال6 بارالل لبعض، وال8 تحت. هترسم واحد تاني 8 بارالل ليه بالشكل ده. كده انت خلصت الباراليلوجرام بتاعك. طب فين الريزلتنت؟ احنا اتفقنا الريزلتنت لما يكونوا التو فورسز بادئين من 1 بوينت. يعني بص كده في الناحيه الشمال عندك هنا دي كده، دي كده الستارتنج بوينت، دي فورس نمبر 1 ودي فورس نمبر 2، بيكون الريزلتنت ان بتوين بالشكل ده. هنا ده الريزلتنت فورس. جميل. هتقوم جايب الرولر بتاعتك وعامل ميجر لللاين ده. شوف طوله كام؟ سي مثلا طلع معانا 9 سنتيمتر.
ما ننساش احنا كنا متفقين في الاول ان كل 1 سنتيمتر represented او كل 100 نيوتن represented by 1 سنتيمتر. معنى كده ان resultant force بكام؟ يبقى 9 multiply by 100 تبقى ايه؟ 900 نيوتن. طب الدايركشن زي ما اتفقنا من الاول هيبقى ايه؟ upwards. طب لو سالني على الويت بتاع البوكس ده، ما هو البوكس ده كان at rest، معنى كده ان الابورد فورس at the downward force هتبقى برده كام؟ 900 نيوتن. ولو حبينا نرسمها بتراينجل ميثود اهو، هنرسم برده ال8 تحت وبانجل 70 برده من اليمين هترسم ال 6 سنتيمتر، هيبقى الريزلتنت فروم ستارتنج تو اندنج اللي هو قدامك ده وبرده هيطلع 9 سنتيمتر. كده معاك ميثود نمبر 1 وكده معاك ايه؟ ميثود نمبر 2. كده بسهوله جدا دول طريقتين بسيطين للفيكتورز. ممكن في طرق ثانيه ممكن اقولها لك، خليها مره ثانيه اقولها لك، بس جرب ارسم اول مره بالتو ميثودز دول، مره بالبارالوجرام ميثود ومره بالتريانجل ميثود، وان شاء الله اقول لك مره ثانيه ميثود ثالثه ممكن تعمل بيها ايه الموضوع ده. سلام عليكم.